هذا اعجازه يا رب يا الله. تبارك اسمك. امه وينه؟ عدل امك المال. الله شوي شوي خالد عليه يا خالد. الله يا الله هاتوني هو. ثواني ابوسك ثواني. عافيه. محمود كان من أصعب العمليات وأنجح العمليات اللي استطعنا ننفذها بالدفاع المدني السوري بالخوذ البيضاء. محمود بعملية أنقاذه استمرينا 16 ساعة من العمل المتواصل، تمكنا من خلالها من إنقاذ طفل يبلغ من العمر 15 يوم. محمود حاليا عمره 4 سنين، موجود بمخيمات اللجوء بتركيا هو ووالدته، ولكن للأسف الشخص اللي حمل محمود خالد حرح قتل بغارة مزدوجة بالصيف الماضي بمدينة حلب. هلا خبروني انه الوقفة هون قدامكم رح تكون كتير صعبة، رح يكون في علماء، رح يكون في تقنيين، رح يكون في اعلاميين وسياسيين، بس بيني وبين حالي قلت مهما كانت صعبة ما رح تكون اصعب من صوت برميل، ما رح تكون اصعب من مشاهدة طائرة وهي عم تهوي بالقرب مننا، ما رح تكون اصعب من لحظة اللي عشتها وامي ووالدتي كانوا حاضنين بعض وكنا عم نسمع صوت البرميل اللي سقط بالقرب من بيتنا. انا عبد الرحمن المواس، نائب مدير الدفاع المدني السوري او الخوذ البيضاء. قصتنا بدأت بال2013 بآذار 2013 لما اجبرنا دكتاتور سوريا بشار الاسد على خيار ما كنا بنفضله ابدا. بال2013 بدأت حملة شرسة على مدينة حلب، تركزت على مناطق توزع المدنيين، تركزت على مراكز توديع الإغاثة، على الأفران، على الأسواق التجارية. بهداك الوقت بدأ استخدام البراميل المتفجرة. البرميل المتفجر وحسب دراسة أحد معاهد البحث والأنقاذ أثره الموضعي بيعادل هزة أرضية بمقدار 8 درجات على مقياس ريختر. ممكن تصوروا هزة أرضية عم تضرب بيوتكم لا سمح الله بقوة 8 درجات على مقياس ريختر. ممكن تصوروا إنه هي الهزة عم تتكرر 50 مرة باليوم. 50 مرة باليوم كنا عم نعيش هي الحالة. عم نشوف 50 أتاك، 50 هجمة ضد منازل المدنيين على الأقل. كنا عم نشاهد مئات القتلى والجرحى، مئات العالقين تحت الأنقاض، عالقين تحت الأنقاض بدون وجود أي أمل. كانت خيارات مجتمعاتنا بهداك الوقت، أهالينا، أصدقائنا، جيراننا، كانت خياراتهم كتير محدودة. كان إما يتركوا منازلهم ويغادروا، يعني يتركوا تاريخهم، ذكرياتهم وجيرانهم ويغادروا، وكان هذا هو الخيار المستبعد. أو كان إنه ينتظروا الموت اللي مؤجل ليوم أو لأسبوع أو لشهر بدون وجود أي بارقة للأمل. قررنا مجموعة من السوريين إنه نقدم شيء لأهلنا بعيداً عن السلاح. قررنا إنه نحاول نحميهم وننقذهم. كان قدامنا خيارات. صدقوني بالحرب أسهل شيء هو القتل، والخيار الأصعب والأفضل يلي اخترناه هو إنقاذ الأرواح. لذلك بلشنا بمدينة حلب، بلشنا بفكرة دفاع مدني، منظمة تخدم المجتمع المدني الموجود. نحن اعتدنا سابقاً بظل دولة بيحكمها العسكر، كان الدفاع المدني جزء من الجيش الشعبي، الجيش الشعبي اللي تابع للمنظمة العسكرية، للمؤسسة العسكرية السورية. كان في فرق أطفاء هي تابعة للمجالس المحلية، ولكن نحن حبينا أنه ننفذ أو نعمل مشروع دفاع مدني يكون مدني ويخدم المدنيين. كنا مجموعة من الخبازين، من عمال البناء، من الحدادين، سائقي التكاسي، طلاب الجامعات،
تجمعنا سوا وقررنا انه نبلش ننقذ الاهالي، انه نتوجه بالاتجاه يلي بيهربوا منه الناس، نتوجه باتجاه الدخان، باتجاه الاسقف المنهاره. كان اول عمل إلنا بايدينا، بدون قفازات، بدون حتى خوذ، بدون اي وسائل حمايه، استطعنا ان نرفع هذا السقف. استطعنا أن نرسم ابتسامة على وجه أحد الأطفال اللي كانوا تحت هذا السقف. هذا الدافع الأساسي اللي خلانا نكمل عملنا، اللي خلانا نعرف أنه نحن على حق وأنه هذا العمل الصحيح يلي عم نقوم فيه. يلي شفتوه استجابة ل50 حادثة باليوم، يلي كان في حلب وفي إدلب وفي حماة، هو اليوم منظمة اسمها الدفاع المدني السوري أو الخوذ البيضاء. المنظمة وقع على بيان مبادئها الخاص وعلى مدونة قواعد السلوك تبعيتها جميع أعضاء هذه المنظمة، وقعوا على احترام المبادئ الأساسية والالتزام فيها، اللي هي الإنسانية، الحيادية، وعدم التمييز. هاي المنظمة حاولت تساعد السوريين، حاولنا نساعد أنفسنا لمواجهة حجم الكوارث والدمار الهائل. واجهنا عدد كبير من الأسلحة، واجهنا خلال عام 2016 فقط واجهنا 13,000 برميل متفجر. دكتاتور سوريا قتل 720,000 من السوريين، والأطراف الثانية قتلت 20,000. هذا كله كان من 2011 لتاريخ اليوم. استطعنا أن نواجه هذا الشيء، تغلبنا عليه، تغلبنا نحن ل 3000 متطوع متوزعين على 120 مركز. تمكنا من تحقيق إنجازنا الكبير واللي هو إنقاذ 92,000 حياة، 92,000 روح. هي جائزتنا الكبرى. بعد فترة لاحظنا أنه نحن في عنا قدرة أنه نقوم بمهام أكبر، أنه نحن في عنا آليات، في عنا موارد بشرية، صار في عنا معدات، خضعنا لتدريب، ممكن نقدم لمجتمعاتنا أكثر. أنشأنا منظمة إسعاف، منظومة إسعاف كانت تتعاون مع المشافي المحلية والمنظمات غير الحكومية الموجودة. صرنا نقوم بدورنا الأساسي بالإضافة للبحث والإنقاذ والإطفاء. قمنا بحملات توعية للأطفال لكيفية يحتموا قبل القصف وأثناء القصف وما بعد القصف. في ظل بعض الهدن المزعومة حاولنا أنه نساعد المجالس المحلية بفتح الطرقات، بإصلاح خطوط الكهرباء والمياه. وصرنا اليوم المنظمة الأساسية اللي بتشيل على عاتقها إزالة الذخائر غير المنفجرة، اللي بتقوم بتعليم الأماكن الخطرة وإزالة الذخائر غير المنفجرة. توثيقاتنا وتقاريرنا صارت معتمدة لدى الجهات الرسمية مثل المكتب الخاص المبعوث من الأمم المتحدة لسوريا، ومثل بعض التقارير اللي بتتضمن استخدام أسلحة محرمة دوليا لمنظمة الOPCW أو منظمة الهيومن رايتس ووتش. هذا كان عملنا، هو عمل إنساني وحيادي، إلا أننا مستهدفون على الأرض.
مستهدفون وبشكل مركز ومستهدف بشكل مباشر. هذا الاستهداف اللي على الأرض أودى بحياة 191 شخص من زملائنا، 191 متطوع من الخوذ البيضاء. عاهدنا أصدقائنا يلي سميناهم شموع الأمل تبعنا، عاهدناهم على الاستمرار بهذا الطريق ومكملين بهذا الطريق. معظمهم استشهد نتيجة الغارات المزدوجة، الدبل سترايك. بصراحة أول ما شاهدنا الدبل سترايكس هي كانت بآخر آب 2015 وقت دخول الطائرات الروسية على الحرب بسوريا، واللي هي كانت تستهدف مكان الضربة الأولى أو مكان الحادثة الأولى بغارة تانية بزمن يتراوح بين 5 ل 15 دقيقة. بهذا الوقت بكونوا تجمعوا متطوعي الإنقاذ والإسعاف والمدنيين اللي عم بحاولوا يجمعوا الناس، اللي عم بحاولوا ينقذوا الناس. للأسف ما حسنا نساعد بإعادة أرواح اللي راحوا، ولكن كان في عنا 500 مصاب، 200 منهم حالاتهم خطرة، حاليا عم نرعاهم وأغلبهم عم بعود للعمل. الاستهداف الثاني واللي كان أخطر أو اللي كان أقل خطورة عفوا هو البروباغندا الإعلامية، واللي كان موجه مباشرة ضدنا كمنظمة إنسانية وضد شركائنا بأنه هذا التقارير كلها مغلوطة، وكان هدف الرئيسي هو الحد من دعم منظمتنا، من الدعم المالي. نحن كعاملين وكمؤسسين بالمنظمة حاولنا نوجد أسباب استهدافنا. لقينا الأسباب بتنحصر ب3 أسباب رئيسية. السبب الأول إنه أي دكتاتور وأي نظام ظالم ما بحب يكون في شهود على جرائمه. كنا نحن الشهود الأوائل وبكثير من الأحيان الشهود الوحيدين على استخدام أسلحة فوق منازل ورؤوس المدنيين، على استخدام أسلحة محرمة دولياً، حاولنا بكثير من الأحيان ومعنا الأدلة بالدين هذا النظام، عنا أدلة على استخدام أسلحة محرمة دولياً. السبب الثاني إنه نحن مثل بعض القصص الناجحة بهي المجتمعات الخارجة عن سيطرة النظام حققنا قصة ناجحة وقصة أمل، صار في ثقة متبادلة بين الشعب وبين منظمتنا، صار في ثقة من العالم إنه إذا كانوا تحت الأنقاض لا سمح الله إنه رح يجي حدا من متطوعي الخوذ البيضاء ورح يقول لهم في حدا هون، في حدا عم يسمعني. لذلك كانوا عم يحاربوا الأمل. السبب الثالث اللي مثل ما ذكرنا انه هو بيتجلى بالبروباغندا يلي هو بيهدف لقطع الدعم وبالتالي طمس هي المنظمة او اخفاء وجود هي المنظمة. هلا انا شخصيا مثل كثير من السوريين قبل الثورة كنت انسان عادي، تخرجت من هندسة الميكانيك، كنت مسجل بماجستير بماستر بإدارة الطاقة وعم بحاول أكمل حياتي الطبيعية، ولكن مثل كتير اجبرنا أنه نختار هذا الطريق، ولكن بالنهاية وحاليا حاسين أنه هذا الطريق هو الصح وهذا الطريق هو الصحيح اللي اخترناه، وأنه نحن بنحسن بهذا المكان نقدم أكثر لشعبنا. انه نحن حاولنا نبني مجتمع معتمد على 3 قيم يلي هي الإنسانية والحيادية وعدم التمييز. هذا المجتمع ممكن يكون أي شخص جزء منه، ممكن أي شخص يدعم ببنائه، أي شخص مسلم مسيحي أو من أي ديانة كانت، سوري أو غير سوري.
وهذا اللي عم نحاول انه نبنيه وانه نعيد سوريا مثل ما كانت. دائما كانت محاربتنا بالاعلام هي كتير صعبة بالنسبة لنا، لاني ما عندنا هي القدرات الكبيرة. كنا عم نطلب وما زلنا عم نطلب دعم من الخبراء الإعلاميين ليدعموا تقاريرنا اللي قادمة من الأرض، ليحمونا ويحموا المنظمات وشركائنا التانيين من الأخبار الكاذبة اللي عم تتوجه لنا. وهي رسالة كمان نتمنى أنه تساعدونا فيها، وأنه يضل في دعم للقضية السورية. الأمل الثاني الصغير اللي دائما بيعطينا دافع للاستمرار، أنه لليوم في عنا كثير من الطلبات، مئات الطلبات بانضمام ناس جدد للدفاع المدني للخوذ البيضاء. لما بنسألهم أنه ليش جايين تنضموا، يعني أنه معرضين للقتل بأي ساعة أو معرضين للإصابة، الدافع الأساسي هو تقديم أي نوع من أنواع المساعدة للمدنيين للناس. كتير بالفترة الأخيرة صار في نساء سيدات اللي هن جزء أساسي من عملنا بالدفاع المدني وجزء أساسي بإنقاذ السيدات والتوعية، صاروا ينضموا. وحاليا صرنا نحاول نلاقي أساليب أكثر لدعم انضمامهم لحتى يصلوا للبيوت، يصلوا للنساء، يصلوا للأطفال، يصلوا للأطفال. الأطفال يلي كانوا من 4 سنين يلعبوا لعبة الحرب، يلعبوا لعبة البواريد والجنود، اليوم الأطفال عم يلعبوا لعبة الخوذ البيضاء. اليوم هن أملنا. Thank you.